وتاريخ الزلم عندك وانت بالفعل واعي. تاريخ الزلم عندك وانت بالفعل واعي. ذكرنا افعال من فرهود ولكن حقك يداعي. ذكرنا افعال من فرهود ولكن حقك يداعي. هو غلابك يا ابو محمد. يا ابو محمد غيابك يا ابو محمد، اللي صارت ون عليهم غيابك يا ابو محمد، اللي صارت ون عليهم.